والله الزحف اللي زحفه. على فكرة اقول لك شغله، اقسم بالله بيني وبينك راد ينتحر على مودي. بيني وبينك شنو؟ والله. ترى أحمد. بالمناسبة لا، هسه يقصوها. لا، ما يقصوها والله. لا يقصوها. والله ما يقصوها. لا، حلوة، حلوة، خلي. حلوة. لا. بيني والله وبينك تسمع. شنو؟ تسمع، هسه يقصوها بس إيه. على مود ما انسى والله. اي. احمد شو سوى؟ راد ينتحر، شو خلي بعدين أحكي لك، ينغ بس ينغ. إيه، ترى لا تصورك تدقق. الكاميرا. ايه. ايه. زين، راد ينتحر، كان يخابرني جده، قال لي لا تنغ. قال لي كاميرا خلي شهد. تشتغل منين. قال لي شهد، فهد ما قاعد يجاوب علي، okay، ولانه قلت له ناجل الخطبه، ما نروح نخطبها مو هذا الخميس، طيني مجال الاثنين. ادق عليه ما يجاوب، وانا شنو؟ ركبت السيارة ورحت لقيته بالبنايه مالته، فتحت الباب، دز لي صوره. لا تنسي شيء، لا تنسي شيء. خل احكي له بالتفصيل. دز لي صوره، okay، ديريد ينتحر بالسم مال فار. اجيت انا ركض. ما يقتلك خالي.